السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم حريفي عبد الرحيم. شكرا من القلب على التفاعل ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد القوس بلدي ديال الناعوره. كما شفتوا سيليكون ماشي كاواتشو. كما شفتوا دابا غادي نقادو ليه الرجل ديال الباكيطه باش ما تجيش عوجه، حيت لما درتش ليا الرجله غادي يجي عوج. انا كنوجد دوزان فاش غادي نخدم، وغادي نبداو نحركو في العجينة ديالنا وغادي نكبوها باش ضروري الاخوان توجد الماء قد الكبس. ضروري في اي عجنه توجد الماء قد الكبس باش تجي البيس صحيحه وما تجيش ميته. راه الحريفيه غادي يفهم، الا جا الماء كثير على القبص بياسه كطيح معاها ما كتبقاش شاده. داكشي علاش بزاف ديال الناس كيتشاكلوا لاخر طاح لينا على وليداتنا، على كون الناس جالسين في الصالون حتى كطيح لهم الكبس على راسهم ولا شي حاجة. كيكون الماء كثير على الكبس. ضروري خاص تكون العجينة صحيحه كما كتشوفوا دابا، العجينة صحيحه. تكب شوية على القدر اللي غادي تحط القوس، ثم غادي معاه بشوية بشوية. حق القويس مزيان كما شفتوا، حيت هو بلدي ضروري خاص تحكو مزيان، تخبط مزيان، ماشي بحال راهم غير دوزو وخبطها عادي. هذا اي حاجة بلديه فيها الزواق بزاف كتحتاج الحكة اكثر، ماشي بحال الرومية. ضروري تقاد القوس مع الجلدة باش ما يجيش عوج، والريقله على الباغيطه. هاد الباغيطه ديالو الاخوان، حيتاش الا درتي القوس ما لقيتيش الكماله هي والو. ضروري خاص تكون الباغيطه باش تكمل القوس، هي تحكم مزيان تخبطها. صافي ملي تكمل الخبيط تقاده في الريقله. ضروري خاص الريقله باش تقاد مع الباغيطه. وهنا الاخوان غادي نديرو الفيلاس بطبيعة الحال. الباغيطه راه غادي دير لها غير خير، راه معروفة، ما تحتاج دير لها الفيلاس المحلول. تاخذ من غير شوية ديال الفيلاس وتصاوبيه على شكل خيط، تجمعيه بالقبص باش ما يبقاش داك الفيلاس خارج. والقوس راه غادي دير ليه فيلاس محلول ضروري، تسرحيه وتحكيه مزيان باش يلصق. صافي من بعد تجمع فيه بشوية بشوية كيما شفتوا. عمرك تخلي فلاس خارج، انت خليتي فلاس خارج راه غادي يعنكش المعلم وغادي تفيني بالرقلات. الا بقى شي صغيبات خارجين وداك الكبس اللي بقى فوق كارم تحيديه. صافي دابا وصلنا للمرحلة الثالثة، المرحلة الاخيرة. غادي نسرحوا القبص. الباقيطه هي الاولى نسرحوا على القبص كما شفتوا. حاول القبص ما يمكن ما يخرجش على الجلدة، ما يطيحش في الطبلة. اللي تعلمت هاد القضية راه مزيان، اما لا رجقنتي القضية راه ما علامة ما والو. ضروري خاص يكون finition ما طيحش القبص على الطبلة. وهذا هو القويس. هاد القويس راه زوين بزاف ومحبوب عند المعلميه وعند موالين الديور. كلشي اللي جا كيشوف هاد القوس كيقول بغيتو، ما كاينش اللي كيقول لك لا عليه. زوين بزاف خدام وغادي يبقى خدام، غادي يبقى خدام ان شاء الله مده طويلة، حد 5 سنين غادي يبقى خدام ان شاء الله من القدام. راه دار دابا دار شي عامين ولا 3 هاد القوس هذا، ولا كثر كاع، ما قديمش بزاف ولكن باقي خدام. حسي بحال كاع الحاجة اللي باقي خدام وخدام لهذا بزاف، حسب حاجة جديدة. كما شفتوا دابا الاخوان منشرنا القويس ديالنا، منشرة زوينة جا خير. دابا غادي نكرطو الجلدة باش ما تبقاش موسخه. ضروري الاخوان une fois تمنشر البياسه تكرطها، تخليش القبص يكرم. الا خليتي تكرم من القبص وبقيتي كتكرط فيه بزاف غادي تخسر ال moule، وغادي ال moule شاري غالي وغادي تخسريه. اللهم كرط البياسه ما حدها باقا خضرا، باش غير تكرطك ما تمحنكش وما تمحنش الجلدة. والريقله ضروري حتى تكرطها، حداش تكرم في القبص كيولي قاصح ويمرضك في الكراطه وتوعتك الراكطه في يديك. اللهم داكشي زرب عليه ما حد داكشي خضر. كرط، كرط الباكيطه، حاول تكرط الباكيطه بشوية باش ما تزعزعش، حيت تزعزعت راه غادي تجي عوجه. خليها ثابتة، كرطها بشويه، كرط النشا، كرط رقيقه كيما شفتوا. دابا وصلنا للمرحلة الاخيره، غادي نحيدو هاد القويس وغادي نبارطاجي معاكم. ما تنساوش الاخوان من like و partage و commentaire زوين، كتفرحوني بزاف. شكرا من القلب. الحريفيه القباصه فين ما كانوا، جميع الحريفيه ديال الصناعة التقليديه. ها هو اخوان قويس مصنع سيليكون ناعورة، موديل واعر صراحة. ها هو الاخوان، انا قادو لكم في الطابله. الاخوان ديالي، وهذا النتيجة الاخوان الاخيره. وشكرا بزاف للتفاعل ديالكم، وما تنساوش partage و like commentaire، نقولوا لي النتيجة كي جاتكم. والسلام عليكم، تحياتي لكم. انا الاخوان بغيت نبينو كامل الساعة ما قدتنيش الكاميرا. المهم الفكرة راه وصلت.